سلام البنات، لاباس عليكم؟ بخير صحه لاباس، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نبارطاجي معكم واحد الموقع كيف ما كتشوفوا معايا دابا شينت. هو واحد الموقع ديال الحوايج رخيص بزاف وعجبني بزاف فريمون. دونك عجبني بزاف من بعد ما شفت واحد لا فيديو ديال نهيلة حوايج اللي خدات فريمون يسون ايبر بون اي دو تري بون كاليتي. كيف ما غادي تشاهدوا معايا دابا هنايا بحال هاد لي مونطو دابايا سي افيك دي بري فريمون ريزونابل وعجبوني بزاف. غادي نكوموندي فريمون عندهم pour voir aussi la qualité. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا دي تريكو اللي هما دي تريكو ديال البرد بدي بري فريمون ريزونابل. كيف ما كتشاهدوا معايا دابايا هادي تريكو فريمون جي ترو كيفي هادي تريكو، حتى لو بري ديالهم فريمون واعر. عندهم اوسي دي شوميز بدي بري حتى همايا فريمون واعرين واو، بحال هادو دابايا وبحال هادي دابايا ب 58 درهم 78 درهم. دي بري فريمون اللي يقدر الانسان انه يخلصهم، اي سي دي بري اللي نقدروا عليهم حتى حنا نيت الناس البسطاء اللي بحالنا بيان سور. دونك ميم اوسي عندهم دي روب فريمون عجبوني لي روب حتى همايا بلي بري واعرين عندهم كيف ما كتشاهدوا معايا. فريمون دي بري ما عندي ما نقول الصراحه، غير ندير بحال هاد الغوج هادي ب 182، لو نوار ب 58 درهم. فريمون عجبوني بزاف. اوسي هاد moi j'ai choisi هاد لي روب هادو pour vous montrer à tel point عندهم دي بري معقولين صراحة. وسيرتو اللي شجعني بزاف هو فاش شفت لي فيديو ديال نهيلة هادوك الحوايج اللي خدات فريمون عجبوني، وحتى لي بري ديالهم فاش لقيتهم هنايا دي بري فريمون اللي نقدروا اننا نتشجعوا باش اننا ناخذوهم. ميم عندهم دي بيجاما كيف ما كتشاهدوا معايا هذه دايره 87 درهم. صراحه زوينه بزاف، يقدر الانسان انه ياخذها. عندهم دي بيجاما، عندهم اوسي بحال دي بيجاما هادو ديال ب 58 درهم، زوينه صيفيه، واخا الصيف دابا راه مشى، دابا راه وقيت البرد. دونك فوالا. عندهم حتى دوك لي روب اللي زعما كي سون كلاس بدي بري فريمون لي بحال دابا هاد لو نوار هادي ب 77 درهم. جي ترو كيفي فريمون. اي اوسي عندهم حوايج ديال الرجال حتى هما بالميم بري، زعما دي بري ريزونابل. حتى همايا عندهم لي سورفيت، عندهم لي اسبادري، عندهم كاع الحوايج تو سكي كونسيرن لي زوم. هما كيف ما كتشوفوا معايا دي بونطالون، دي سويت تي شيرت، فريمون عندهم داكشي زوين بزاف. دي مونطو، دي فيست اوسي. et aussi عندهم حتى une catégorie pour les enfants, pour les filles, pour les garçons. et aussi عندهم حتى كيف ما غادي تشاهدوا معايا عندهم لي chaussures، عندهم لي ساك كيف ما كتشاهدوا معايا، عندهم لي توني دو ديتونت، عندهم داكشي زوين بزاف. et aussi pour les bébés حتى همايا pour les gens qui sont intéressés، حتى هما عندهم حوايج ديال دي بيبي. عندهم اوسي هاد لي شوسور حتى هما عجبوني بزاف. شوفوا لي بري صراحه جي ترو كيفي لي بري ديالهم 67 درهم. سي ايبر جينيال فريمون. شوف هادي ديال 77 68 درهم، سي ترو بو. زوين هادشي بزاف عندهم. دونك انا غادي نكوموندي جو فوار لا كاليتي اوسي ديالهم. وغادي نقول لكم حتى عندهم حتى بالنسبه للعيالات اللي عندهم ديتاي زعما اكس، زعما كيقلبوا على اكس ال و دبل اكس ال، حتى هما عندهم حوايج ديال بور لي فام كي اون اون غران تاي كيف ما كتشاهدوا معايا دابايا. des vestes des tricots, des pyjamas. عندهم كلشي tout ce qui concerne les femmes qui ont une grande taille. حتى فاش كتكوموندي عندهم description يعني كيعطيوك كلشي على كاع لي ديتاي على هذيك على l'article que vous avez choisi. et aussi les couleurs حتى همايا. et aussi ce que j'ai trop kiffé هاد لي صاك حتى همايا سي دو تري بون كاليتي باينه فيهم صراحه. حتى لو بري حتى هو ديالهم كيف ما كتشاهدوا معايا
58 درهم، 97 درهم، 116 درهم. حتى لي صاك لي كو جي فو عند نهيرة قالت لك سي دي تري بون كاليتي اي فريمون باينين سي دي تري بون كاليتي. وانا لو صاك اللي عجبني بزاف بزاف كو جي كوموندي هو هذا. جيسبر انه يكون بحال هاد التصويره. 146 درهم وهاد الصاك فريمون سي شي حاجه واو. اي اوسي عندهم هاد لي صاك حتى همايا عجبوني حتى همايا بدي بري واو عجبوني بزاف. عندهم اوسي كيف ما غادي تشاهدوا معايا لي صوندال سي دي صوندال بلا حتى همايا. عندهم لي صوندال بلا، عندهم لي طالون كومبونسي، عندهم كيف ما غادي تشاهدوا معايا عندهم لي باسكيت، عندهم بزاف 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 ديال لي زارتيكل كي سون فريمون تري انتريسون. كيف ما كتشاهدوا معايا دابا لي باسكيت ديالهم. moi j'ai choisi juste زعما quelques articles pour vous montrer زعما هاد الموقع هذا. من بعد ممكن انكم ديروا تدخلوا لابليكاسيون ديالهم، راه شي حاجه فريمون توب دو توب. الوغ كيف ما شاهدتوا معايا عندهم اوسي غادي تشاهدوا معايا دابا لي بوت حتى هما عندهم لي بوت avec des prix rien à dire صراحه. ما غاديش تلقاهم في شي بلاصه اخرى بهاد لي بري، تلقاهم في شي بلاصه اخرى بثمن بلا ما نقولوا. هادو هما لي طالون كومبونسي لي صندال كومبونسي حتى هما عجبوني بزاف عندهم. بيان سور جيسبر ان هاد الموقع يعجبكم كيف ما عجبني انا. وما تنساوش تابوناو في لاباج ديالي سميرة بيوتي. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم.